صباح الخير. الزنجبيل او الجنزبيل، اتكلمنا في الحلقة الاولى عن فوائده لكل اعضاء الجسم، وشرحنا ليه هو مفيد وفوائد كتيرة، ولكن ليه اضرار، وممكن يبقى مفيد جدا وممكن يبقى مضر جدا لو ما استخدمناهوش صح. في الفيديو ده هنشرح الاضرار اللي احنا ممكن نستفيد منها ولازم نخلي بالنا منها لو هنشرب جنزبيل او هنستخدمه في المطبخ او غيره. لو الموضوع ده يهمك تعالوا كده نشوف مع بعض. ورجعنا لكم تاني، معاكم دكتور ماجد المنقبادي، قناتنا طب وتنميه بشريه، اخوكم بكالوريوس طب عين شمس 91 ماجستير من المانيا سنه 99. لو حضراتكم بتشرفوني لاول مره، مش عايز اعيد وازيد في الكلام، يا ريت لو انتم لسه ما اشتركتوش في القناه تشتركوا، ولو انتم مشتركين في خاصيه عضويه في القناه، او تكتبوا لنا تعليق جميل يشجعنا ان احنا نعمل لكم فيديوهات طبيه لو انتم فعلا مهتمين بصحتكم وصحه اسرتكم وعايزين معلومات علميه من المانيا. ارجع للموضوع وهو الجنزبيل او الزنجبيل. اتكلمنا في الحلقة الأولى عن فوائده لكل أعضاء الجسم، وشرحنا ليه هو مفيد وفوائد كتيرة، لكن قلنا ليه أضرار، وعشان كان وقت الحلقة ما يبقاش طويل قسمنا الموضوع لحلقتين. النهاردة هنتكلم على أضراره، وهنتكلم على الحاجات العلمية والأدوية لو احنا بناخدها كل يوم أو بناخدها باستمرار ممنوع ناكل جنزبيل أو نشرب جنزبيل، وإمتى ناخده حتى لو عندنا السكر أو عندنا الضغط. وزي ما اتعودتوا معانا في القناه على البساطه، وبالبساطه دي هنتكلم عن اول حاجه الاعراض الجانبيه للجنزبيل. احنا لو عرفنا الاعراض الجانبيه لاستخدام الجنزبيل هيبقى سهل ان احنا نعرف ايه الناس اللي هم ممنوعين ياخدوا الجنزبيل. احنا قلنا في الحلقه اللي فاتت ان الجنزبيل مش مجرد ان هو من الحاجات التوابل الجميله، لا، ده كمان بيستخدم في علاج امراض كتيره جدا وشرحناها بالتفصيل في الفيديو اللي فات. طيب ايه بقى الاعراض الجانبيه؟ اول حاجه لازم نعرف الجرعه الطبيعيه اللي هي امنه تماما بالنسبه للجنزبيل ان الواحد ياخد 2 جرام في اليوم جنزبيل. اكتر من كده مشكله. بالنسبه للست الحامل الجرعه اقل بكتير، الجرعه عباره عن نص جرام، 500 جرام بس، 500 مللي جرام بس من الجنزبيل للست الحامل. ليه بقى؟ لان دكاتره النساء بيقولوا لنا ان لو النسبه زادت عن كده لا قدر الله ممكن يحصل نزيف، والنزيف ممكن يؤدي لاجهاض. عشان كده بنقول في اول 3 شهور بلاش خالص جنزبيل. طيب اهم حاجه بقى بالنسبه للجنزبيل ان هو بيزود النزيف عموما في الجسم كله. كل مرضى النزيف ومرضى التخثر ممنوعين ان هم ياخدوا جنزبيل او ياخدوه بحرص شديد جدا، لانه بيشتغل على الصفائح الدمويه، فبيزود معانا السيوله بطريقه شديده جدا، لان في ماده زي الاسبرين زي ما قلنا في الفيديو اللي فات، وده بيدخلنا ان هو كمان بيأثر على نبض القلب وبيأثر على الضغط. تاني حاجه في الاعراض الجانبيه ان هو بيسبب غازات وبيسبب انتفاخات ويسبب مشاكل في الامعاء عموما. علشان كده بناخده بحرص شديد جدا من مرضى الامعاء، لان هو كمان ممكن يسبب لنا اسهال لو زاد قوي في الجسم، تاثيره سريع جدا، ممكن يعمل لنا اسهال، يعمل لنا مشكله في الامعاء لو حد عنده مريض في الامعاء. ونفس الكلام بالنسبه للمعده، بالنسبه للناس اللي عاملين عمليات في المعده، بالنسبه للناس اللي عندهم قرحه المعده بنمنعهم او بنقلل لهم انهم ياخدوا جنزبيل. ده ممكن يعمل كمان فوران في الفم. دي فكره بسيطه على الاعراض الجانبيه. بصوا يا جماعه، لو انت استخدمت الجنزبيل وخدت 2 جرام في اليوم مش هتحصل اضرار، لو زاد عن كده هتبتدي الاضرار، بل في حاجات هنمنعك تماما انك حتى ما تاخدش ال 2 جرام دي. اولهم مرضى السيوله ومرضى النزيف. ليه بقى؟ لان الجنزبيل له خصائص مضاده للصفائح الدمويه وبيولد حراره جوه الجسم، فالافراط في تناول الجنزبيل هيحصل نزيف في الانف، يحصل نزيف في اي حته، يحصل مشاكل. فده الانسان اللي هو بياخد سيوله، لان زي ما قلنا الجنزبيل فيه اسبرين، فيه سلسليت كمسكن للالم وبنستخدمه في حاجات كتير، فهو الحقيقه بيحسن الدوره الدمويه لكن بيحسنها زياده عن اللزوم. عشان كده مرضى تجلط الدم، الناس اللي بياخدوا ادويه التخثر، وهنيجي للادويه دلوقتي بالتفصيل وبالاسماء، الناس اللي عندهم هيموفيليا يتجنبوا الزنجبيل تماما، ولو شرب يشرب كوبايه في الاسبوع مثلا. نمره 2 مرضى قرحه المعده، من زاد عن حده انقلب لضده، بالذات الجنزبيل السخن
واحد عنده قرحه معده ما بنديهوش جنزبيل. لو شربت جنزبيل كتير 5 جرام في اليوم ممكن يجي لك قرحه معده، لان الزنجبيل بيزود من انتاج حمض المعده فبيعمل اضطراب في المعده. نمره 3، بعض الادويه بتتفاعل مع الزنجبيل، فلو انت بتاخدها بنقول خلي بالك. وهنتكلم دلوقتي بقى ايه هم الادويه دول. اول حاجه زي ما قلنا ادويه الدم والسيوله. ده الزنجبيل فيه ماده اسبرين، لو واحد بياخد اسبرين هيزود الموضوع. لو واحد عنده سيوله هتزيد السيوله، مشكله. نفس الكلام بيتقال على الورفارين وعلى الكومادين او اي ادويه السيوله. ادويه السكر، الناس بياخدوا ادويه السكر ممكن يحصل تفاعل مع الزنجبيل. مش معنى كده ان مريض السكر ما ياخدش جنزبيل، بالعكس ده في دراسات بتقول ان الجنزبيل مفيد لمرضى السكر بالذات النوع الثاني، لانه بيحفز نشاط الانسولين وبيحفز نشاط البنكرياس انه يفرز انسولين. ولكن ما نكترش، كوبايه واحده في اليوم كفايه، ويا ريت لو بارد. كمان الناس اللي بياخدوا ادويه الضغط وامراض القلب يستحسن استشاره الطبيب قبل اخذ الجنزبيل. الناس اللي داخلين على عمليات جراحيه نفس الكلام عشان النزيف. الناس اللي بياخدوا علاج كيماوي برضو بنقول لهم خلي بالكم من الجنزبيل. النقطة الثانية المهمة، مرضى النحافة، لو حد بيشتكي بالنحافة الزنجبيل بيسد النفس. النقطة اللي بعدها البواسير. البواسير ثبت ان الزنجبيل بيعمل تهيج وحكة وانتفاخ وعدم راحة وممكن يعمل نزيف. نحاول نتفادى الزنجبيل لو عندنا بواسير. على فكرة الموضوع كبير جدا وانا حاولت اختصره بقدر الامكان، لكن زي ما قلنا بارد لو في مشاكل في المعدة، سخن ومغلي او بودرة لو عندك برد. ودلوقتي الزنجبيل في ستريبسلز، حبوب فيها جنزبيل، في حاجه كده زي البونبوني في جنزبيل، في نقط للانف في جنزبيل لواحد عنده برد، في غرغره فيها جنزبيل، داخل في حاجات كتيره جدا، لانه من الادويه الصينيه القديمه، والصين من زمان بتستخدم هذا العشب في العلاج لحاجات كتيره جدا. وبكده دي نهايه الحلقه الثانيه عن اضرار الجنزبيل. يبقى احنا عملنا حلقتين، الحلقه الاولى عن فوائد الجنزبيل وشرحنا امتى نستخدمه وازاي نستخدمه والكميه الى اخره. بكرر الجنزبيل عمره ما هيكون له اضرار لو استعملت اكلا وشربا 2 جرام في اليوم. وصلنا ل 5 جرام في اليوم لا، هيبتدي الاضرار تظهر في الجسم وهتظهر بكميه كبيره، وزي ما شرحنا بالتفصيل عن اضرار الجنزبيل. اللي ما شافش الحلقه الاولى هتظهر دلوقتي في اخر الفيديو. يا ريت كمان وانتوا قعدتوا معايا لاخر الفيديو تعملوا عضويه في القناه، ده بيشجعنا كتير جدا ودي باجر رمزي جدا. مستني اسئلتكم ولايكاتكم. كان معكم ماجد المنقبادي، طب وتنميه بالشرع.